جيت باش نقسم معاكم الحبة كي تجي هشيشه هشيشه هشيشه. شوفوا ما شاء الله، الحسل حتى للداخل. الله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم من جديد، واليوم جبتكم المقروض، مقروض بريستيج. بسم الله نبداو. 3 مقادير سميد متوسط، بصح العبر يكون مقبن، 3 عبار. نتوما الا تخافوا من المقروض ديروا بالفنجال الصغير، سيو بالفنجال، بداو بالفنجال وبداو تدوبلو. اما لا جبت لكم انا هاد الغرفيه اللي هكا يكون مقبن 3، ولا تكون الغرفيه مسطحة هكا ديروا 4. ها هما لا 3. وعبر السمن ونزيدوا شوية بالزيت، وعبر ما زهر والماء والملح. نبداو بسم الله. ها العبر الاول، الزاوج، الثالث. دوك ندوب السمن ونزيده ونوريكم. يلا بعد ما زدت العبر تاع السمن راني ذوبته وزدت له شوية زيت، ونبسو مليح مليح، وما ننساوش الملح. نعرفوا باللي السميد يبغي الملح. هاكا مليح مليح ونخلوه. كاين اللي يخلوه حتى يبات، وكاين اللي يديروه في ساحته. انا غادي نخليه يريح اي واحد نص ساعة ولا، ومن بعد نعاود نرجع له. جبت حاجة واحدة اخرى، انا نبغي هذا الخليط ما نديرلهش كاع الماء والماء زهر، ما نرونهش كاع، غير بالسياسة ونرون. بسم الله. ها هو العبر تاع الماء والماء زهر اللي قلت لكم عليه، نديرو غير بشوية والشغل نفتلو، ما نعجنوش. اللي عجنتي راكي خاسرة في l'affaire، غادي يجيك مقروضك معجن. غير تفتلي وتزيدي شوية تاع الماء. ها شوفوا الماء كي نزيد، ها نقعد غير هاك هاكا حتى هي دير لي كره. مين ندير هاك، مين ندير هاك اللي تتكون لي كره. مين دير لي هاكا كره معناتها صاي ماشي مخصوصة ما. ولا درتو بالفنجان الصغير ديري كاع الفنجان تاع المازهر، غير بالسياسة بالسياسة وكملي، وما تخافوش منه. كاين بزاف يخافوا من المقروض، ما تخافوش منه. هاد la recette تخرج لكم علامة. درنا 40 غرام. شوفي تكوري هذيك العجينة اللي درناها كورتها كاع 40 غرام. ونجو هنا ها هو الطابع اللي نديرو مقروض بريستيج. وهنا طحنت اللوز، كمية تاع اللوز، واللي يبغي بالمقادير نيشان يدير 3 عبار، بنص عبر سكر. نديرو l'extrait تاع اللوز باش يزيد يدير لنا الاخر، والقرفه غير شوية، غير والفنا هذاك le goût تاع القرفه في المقروض. انا دوك نعاود نطحنهم ونرونهم بالماء زهر، ونعاود نوزنهم هنا 10 غرام ونرجع لكم. الزيت يحمى، مين نبغو نسيوه نديرو شوية هكا، هاي هكا حمالنا. هما الحبات اللي شكلناهم تاع المقروض، قيسوهم هنا. ونديرو النار متوسطه، ونقصوا للغاز ونخلوه يطيب. ها هي لا نقلعو من المقله وشوفوا الزيت كي راه صافي، معناتها ما تحلت لنا ولا حبه الحمد لله. ومن الزيت direct للحسل، والحسل نكونوا دايرين حاجة واحدة اخرى وندخلوهم هاك ونخلوهم يتعسلوا. نزيدو نجيبو حبيبه واحدة اخرى، نبقى ندير الشبكة. شوف la forme تاعهم كي خرجت شابه. لا ها هما لهنا الحبات، normalement نديروهم في الكسكاس يقطروا، mais انا باش نوريكم بين نوريكم غير هكا. نقطروه مليح ونديروه هنا في تاع les caissettes هادي، المكسرات اللي عندكم، الجود من الموجود اللي عندكم. انا ندير شوية noix de cajou، شوية قرقاع، مولاته بغاتها هكا بالمكسرات. ايا وال pistache، وها هي la cerise confite. نجيبو caissette، ها هو الشكل النهائي تاعهم، درناه كاع في رحبه، وان شاء الله يعجبكم. ها هي لا سمحوا لي parce que راني نصور بيد وندير بيد. ها هي لا بريستيج تاع الصح، بالصحة والراحة. وهي والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامة.